شكرا. ولدي عنده شي مشكل، راه ولدي عنده شي مشكل ما يمكنش يقطع عليه عام هذا. الو. انا كنسمعك، انا كنسمعك. عنده شي مشكل ما يقطعش عليه عام هذا. اما سد عليه الباب، اما وقع لي شي مشكل، اما هرساتو، يا اما ما تعرف. راه هو حنين فيا كاع دوك الدراري، الدموع ديالو تيوصلوا لها. راه السبب ديالو، السبب ديالها انا وينو وبينها، غير قالت لك بغات تجيب الحوايج ديال السرقة ديال والديها، قلت ما تجيبهمش عندي، قالت لك تعسي عليهم، قلت لها لا. كيفاش حوايج ديال السرقة؟ وهي كانت خونه جايبه السرقة ديال حبابها ديال مات امها ديال ولادها، قالت لك تخزنيهم عندي، قلت لها ما نخزنهم، قالت لك تعسي عليهم، قلت لها لا. ما عجبهاش الحال. ما عجبهاش الحال، من تما كانت تقلب الولد. قالت لك عطيني الفلوس باش غادي تمشي للعمرة نجيب حوايجي، وهو ما ساقش الخبر هادشي كاع، ما قلتهاليش كاع باش ما يغضبش، ما فراسوش. باش ما يغضبش عليها ولا يغضب عليك؟ باش ما يغضب عليا انا، يقول لك ما زدتش عليها ولا ما رجعتش، غادي يقول لي كاع. هي المهم ما كاين شي حاجة عند الولد، ما تقوليش. انت دابا علاش ما نشد لها حوايج السرقة؟ انت دابا كتحسي بان ولدك وقعت له شي حاجة؟ وقع لي شي حاجة، غير ما سيطرت عليها، ما سدات عليه الباب، ما صيفطاتو للسبيطار ولا مات. راه من شعبان ديال عملوا لي وقع هادشي، قلت معايا 3 ايام. وانت هاد المدة كلها وانت كتقلبي عليه وما قدرتيش تهضري معاه؟ لا لا، وانا كنسول صحابو كنسول ما والو. لا والو. مشكلة هادي. هو زعما راه ما تقوليش شي واحد زعما شمكار ولا شي حاجة، لا ولدي وقع لي شي مشكل، غير مسيطرة عليه. واخا فاش كيخدم ولدك؟ والله اعلم، عام هذا ما عرفناش خدام كاع. وقبل هذا العام فين كان خدام قبل؟ ما نعرف انا، ما تنسولوش. وبنتك اللي معاك عارفه فين خدام؟ هاك شوف. السلام عليكم. فين خدام الاخ ديالك؟ اخر مرة فاش جا وجا معاه شي جوج بنات قال لنا كندير انا غير chômage، المراة اللي كتخدم. كيفاش جا معاه جوج بنات؟ جا مع جوج بنيتات، الله ولدهم، حنا ما فراسناش بينا كاع، بينا راه عنده البنات، حتى جاو فاش جاو جابوا جوج بنات فاجئونا بهم. وقال لك دابا قال لي كندير ال chômage، انا ما كنخدمش، انا مقابل البنات في الدار وهي اللي كتخدم. هي اللي خدامه، وقالت في الدار مقابل البنات ديالو، كيتعوض على البطالة ديالو. وجا واحد الرجل تيعرج منها وزيرتو داك النهار، قلت له يلاه اخويا نشوف لك رجليك شنو عنده، ديتو غير من المستوصف هنايا. وقال لي راه منفوخه لي الرجل، فاش ديتو للطبيب قال لك راه مهرس 4 سنين هادي باش مهرس من رجليه وما جابرش، وما قالها ليناش. وقبل هاد شعبانه اللي جا شحال قبل ما كانش جا شافكم؟ 5 سنين. 5 سنين قبل ما جاش. هو ديك الفترة هي فاش تزوج بها وولد دوك جوج بنات. وما عنده صحاب، ما عنده عائلة تما، ما كاين. هو كان تيمشي عند واحد بنات خالي، ولكن قالت لك بنات خالي انا فاش عيطت عليهم قال لك راه كتعنفوا قدامنا، تضربوا قدامنا، سدات عليها الباب، ما بقاش كتخليها تجي عندهم. وشكون هاد بنت خالك في المدينة؟ كاينه بنت خالي بعيدة عليهم، كاينه بريشيا، كان تيمشي عندها هو وياها. عندك التليفون ديال بنت خالك؟ عندي، قالت لي انا سديت عليهم الباب. عطي سميتها بنت خالك، سميتها بنت خالك. بنت خالي كاينه في بريشيا. سميتها؟ سميتها عيشه. عطيت السيد المخرج التليفون ديالها. تتقول لها راه كتقطع دكتور. مؤخرا قالت لي انا سديت عليهم. غير عطيها التليفون، عطيها التليفون بريشيا. واخا انا غادي نعاود التليفون. عائشة. عائشة. غادي نبقاو مع فاصل دكتور في انتظار عبد الرحيم ياخذ الرقم. كنشوف عبر الواتساب كاين تفاعل ديال مجموعة ديال المواطنين والمواطنات ديالنا بايطاليا، كاين حتى فرنسا، والاغلبيه كيبحثوا بغاو العنوان ديالو دكتور، اذا كيتعذر الا لا عطاتو قلتي على الهواء. قلت لك ما عندهاش الرقم عبد الرحيم. نعم راه لا عندي هذا النمرة ديال كاين ديال 0039. ما تعطيش الرقم. ديال من هذا؟ ديال من؟ هذا ديال الاخ ديالي قديم كنتصلوا به ما كيجاوبناش حنا. لا ديال بنت خالك قلتي لي. لا ما لقيتوش، كان عندي في الواتساب وخرج لي من هنايا مؤخرا فاش عيطت لها قالت لي انا راه جريت عليهم لان كتعنفوا قدامي، انا سديت عليهم الباب. هي ولكن دابا بغيناها غير تمشي تسول واش عايش ولا ما عايش. دابا امك راه كتقول لك مات. وراه هذاك الشيء اللي تنقولوا، واش الولد اللي ما هضرش معنا عام هذا راه تنبكيو الليل ونهار عليه. ومن غير هاد السفارة انا راه عيطت للسفاره وصيفط لهم مراسله وصيفط لهم ايميل. وقلت لهم كاع المعطي، كاع داكشي اللي كيحتاج، قلت لهم داكشي اللي بغاو، المعلومات كاع صيفطهم لهم وراه ما جاوبونيش لا في الايميل ولا حتى حاجة. حنا بغينا غير اللي يمشي للدار ويدق ويشوف واش كاين. وهذا هو المشكل. دابا الدار حتى العنوان راه نصيفط لكم في الواتساب الا كان شي حد اللي كاين في الطاليان وكاين في هذه المدينة اللي راه يمكن يكون معتقل، يمكن يكون تعتقل. حتى الا كان معتقل نعرفوه معتقل. دابا حنا راه ما عرفناش، راه عندي العنوان مضبوط غنصيفطهم في الواتساب الا كان شي واحد في الطاليان وكان في ديك المدينة سميتها مانتوفانو ورقم الدار 40 راه غيمشي ليه نيشان. حنا هادشي راه كنعلنوه، ما كنخزن لا اسم ولا عنوان، حنا راه كنقلبوا على الاخ ديالي ما عرفتوش واش ميت ولا حي. السيدة كنتصل بها كتبع غير ضحك. راه داكشي هضرنا معاها مطلوقه مع راسها ناشطة ما عندهاش مشكل. وعايشة حياتها. واش البارح كتقول لك ولا البارح حنا غادي بولدي للطبيب، وولدنا حنا فينا هو؟ وهي عندها ولد، هي قلت لي عندها بالحق قالت لك bambino، هي قالت لك bambino ما قالت لناش ولد، قالت bambino زعما bébé يعني دري وليد صغير دري. عندها جوج بنات ومؤخرا كتصيفط واحد ال message لخويا في الفيسبوك كتقول له راه زاد عندي الولد. زاد عندها وليد، اذا bambino وليد. زاد عندها وليد غير مؤخرا شهرين هذه صيفطات له في الفيسبوك ديال خويا فاش دخلات وقالت لهم راه زاد عندي ولد. ديال الفيسبوك ديال خوك. شكون خوك اللي مجوج بها ولا خوك اخر هذا؟ لا في الفيسبوك واحد خويا هنا كاين معنا هنا في خنيفره، صيفطات له في الفيسبوك ديال خويا حقاش هو كيدخل عنده الفيسبوك. قالت له هذه شهرين، قالت له راه حنا زاد عندنا وليد. قالت له انا زاد عندي ولد. اذن الا زاد هذه شهرين وليد، والولد كنحملوا به 9 شهور، الشهرين و9 شهور يعني هي 11 شهر. نهار مشات من هنا اللي كانت حامله، نهار مشات من خنيفره من هنا بالضبط اللي كانت حامله. دابا راه شعبان كملت عام. راه شي غادي نقول لك يعني راه ماشي ما مشاتش حامله، ما مشاتش حامله، هذه شهرين وشهرين و9 شهور هي 11 شهر، حتى شهر من بعد عاد حملات. هاكاك هي هذيك. دابا المهم عندها جوج بنات وعندها الولد، وهي ما كنهضروش معاها كنلقاوها مقلقة ولا شي حاجة، هي كتبقى تتعيط وتصيفط لنا شي message كتبقى تضحك زعما ما عرفتش اش كتبغي تقول كاع. ما عندكمش شي واحد اخر في العائلة من غير هاد بنت خالك؟ حتى واحد اخر؟ لا ما كاينش شي حد زعما اللي قريب تما، ما كاينش والو. راه فين مدينة نتوما كتسكنوا؟ اين مدينة هنا؟ انا خنيفره. في خنيفره. وشي اصدقاء ديالو والو؟ كاينين شي ناس هنايا ماني دار مشيت عندهم، ولادهم كاينين في طاليان، واتصلت بهم وقال لك اودي هاد المدينة المانطوفا راه مشينا قلبنا راه خوك ما معروفش عند الناس، كاينين الملاليين، كاينين الناس في فقيه بن صالح. العلم هي راه من فقيه بن صالح، ديك البنت اللي واخد حنان راه من فقيه بن صالح. ايوا قول لهم ما يسولوش، قول لهم ما يسولوش على خوك، يسولوا عليها هي. ايوا بحال دابا هي وما خويا قال لك ما معروف. ايوا يسولوا عليها هي باش يدوزوا له هو. والمهم حنا غادي نديرو شي محاولة الا كان شي حد تما يحاول يتصل. داكشي دابا حنا سمعنا الصوت ديالنا حتى الناس اللي بغاو يتعاطفوا معنا واللي كاينين تما، واي معلومة بغاوها راه نزود عليهم باش يتصلوا ونعرفوا شنو كاين. ايوا الله يسر الامور بنتي، الله يعاون.